سامو اعرف انا ميت صراحه ميت سمع نسمع لا ايه اسامه يا جماعه قطار ما ادري دقيقه اول شيء ابو عبد الكريم اول شيء هذا مقطع فيديو مصور عبد الله الخشرمي هو نايم هذا شخيري خلينا نسمع شوف ابو عبد الكريم واحد عشان نسمع انا بتكلم والله امس ابو عبد الكريم كم مشترك موجود 13 واحد 9 منهم يشاخرون اول مشاخر بدايه فراج هذا الموضوع اللي انا طيب اسمع كل الشباب يشاخرون فيني طال عمرك كله خلينا نسمع اسمع نتكلم يا شباب ارجع راسك شوي اول شيء واحد المجلس عبد الرحمن فراج كان يشاخر في البدايه الناس يسمعونا بس لانه هو اول واحد نام وشاهد يا ابو عبد الكريم طبعا الشباب اسمع بتكلم اسمع لا ابراهيم معيدي عندك صوت وصوره طالع مسجل لحظه خلينا نتكلم يا اخي احنا كلنا ممكن كلنا نطلع اصوات بس مو بصوت دبابه دقيقه مو بصوت طياره جرس اسلم اول شيء ابو عبد الكريم مره حلو مره حلو صراحه وانا انا احسن من جبهتين عنه صراحه لانه كان يشاخر والشباب يقول سجلونه عرفت؟ قلت لا تسجلونه والله انا شديد قالت على عبد الرحمن شخيره هذا شخير والله انا حبيبي يا اخي والله اللي مع اسامه يا حبيبي بعدين ما ادري من المشتركين ياسر او لا مو بياسر واحد مشتركين كان بيشاخر فكان ابراهيم نقيب يعني لازم خلاص اقول واحد من اخواني صراحه كلمه مشتركين كل نص مشتركين اخواني ابراهيم ابراهيم انا اصدقك من الشقه ايوه انا تصدقني يا ايوه وش قالوا قالوا علمني خليني عندك دبوسين انا علمني جاء ابراهيم النقيب طال عمرك عرفت كيف؟ جاء قال شوف تحدوني اخليه معي شاخر يقصد اول شيء فراج فراج كان شخيره يعني فني لا كانوا في اثنين صراحه انا يا اخوي صغيري نغمه ايوه نغمه قال نغمه واتساب كان شاخر ابو كريم كذا قال ابراهيم تحدوني اخليه ما يشاخر لا يطلع طبقه يطلع لا قال ما يشاخر خلي علي هذا ما شاء الله قلت انا يجيب المعلومه ايوه قلت انا اتحداك قلنا احنا اتحداك قال كيف اشتغل اللي جنبه والله عدة ثاني مرة واحد طلع هارموني والثاني جواب المودة في اللي قاعد الناس انت والله طيب اسمعني انا اللي يا شباب واحد يا شباب دقيقة يا شباب واحد يا شباب يا شباب خلوا الصوت واضح خلوا الصوت واضح هذا علي غامدي شوف يعلم الله شوف اسمع ايش ابو عبد الكريم يشهد الله على كلامي نايمين وقمت انا طبعا يعني انا نمت قبلهم وقمت الصباح انت العاقل احاول اقومهم اقسم بالله شوف احلف لك بالله والله تاخذنا ان الصف اللي بجنبي كلهم يشاخرون الحمد لله انا ماني في كل لحظه كل بدون ذكر اسماء الشباب كلهم يشاخرون بس اني انا ما الومهم لانه ابنائي الصغار لازم اعطف عليهم ابو عبد الكريم لازم ارحمهم لا بيدي لا اسمع ما قطعتك عبد الرحمن ما قطعتك يعني انا ما كلمه واحده دقيقه اما المعيدي والله الذي لا اله غيره نايم في الزاويه ابراهيم وطبعا تشرب شفت الفقره طايحه هذا تست ابو عبد الكريم طبعا انا شفت شباب يشاخرون صب لهم والله من باب احسان الظن في نفسي قلت لهم شباب ترى انا اذا شخت اعرف اني تعبان انا ما انام الصبح شكله برا ورا اول ما الاسرار اللي صار احنا عندنا وقت معين ننام انا نمت الصبح كذا باخذ المعلومه من وين؟ الساعه 8 نمنا حبيبي ابراهيم كذا باخذ المعلومه ها الان باخذ المعلومه من انا لا يا حبيبي لا صراحه المعلومه باخذها من مين؟ مين؟ من عمر طب دقيقه لا عمر اول واحد عمر النوم في جيبه عمر اول واحد نام هو يبغى يسكر طبعا عمر الساعه 8 بالليل نام يبغى يسكر ما راح يخليك حاضر يا شباب صلي على محمد يا حبيبي نمله يلا هو النوم كل واحد بخصوص حريته كل واحد ياخذ حريه وقته خليه خلينا نسمع هو ما تكلم خليه يتكلم معنا لا لكن من جانب كلكم من جانب انساني
من جانب كل شخص يعني مثلا ما تذوق النوم، ما متعود ينام بالليل ويسهر الى الصباح، يا سلام كلام جميل. يتعب صح. يرهق. قلت يا جماعه انا ما شاخر الا اذا انا تعبان. خليه يتكلم. خلاص ابراهيم خليه يكمل. فهي هذه يعني الواحد اذا قد متعود على السهر الليل وينام الصباح. ابراهيم وش رايك اشيل لوزه وحطه عندك وتكلم لا عنه؟ ما تكلم اسمع. خليه يتكلم. تفضل. لا لا والله لا والله تفضل. قوية يا ايوب. لا والله تفضل. مرة يا ابراهيم والله ما قطعته. خليه يتكلم يا والله حبيبي. اسمعوا يتكلم اسوي كذا يا حبيبي الله يخليك.